السلام عليكم ورحمة الله أصدقائي. غادي نكملوا الدرس اللي وقفنا فيه ولا الصفحة اللي وقفنا فيها في الحصة الماضية ولا في الفيديو الماضي. كنا هضرنا على لي بريفيكس اي لي سيفيكس، خدمنا الصفحة 136 ودابا ندوزو لاباج 137. الوغ ديما في الليكسيك جو مونطرين أتدرب. 6 on tourne le radical غادي ندورو على لو راديكال يسولين سطر لو سيفيكس. كنت قلت لكم ان لو سيفيكس هو اللي كيكون قبل ولا بعد لو راديكال. تري بيان، بعد لو راديكال. سويفون جاي من اس، ديما عقلوا لا اس هي سويفون. الوغ بعد لو راديكال غادي ندورو على لو راديكال، غادي نسطرو على لو سيفيكس. نبداو غاراجيست. Oui, le radical. Bien, roi. Garage. Alors, le suffixe. Ist. Correction. Oui, le radical. Le radical, c'est très bien. Correct. Le suffixe. Sion. Parfaitement. Alors, le radical, c'est parfait. Parfait. Le suffixe. Policier, oui le radical wa police. Le suffixe ier, ier. Sûrement, oui le radical wa sur. Le suffixe ement. Lavable, le radical c'est lavable, lava. Le suffixe bl. Bien. 7. On tourne le radical et souligne le préfixe. في السؤال السا كنا سطرنا على لو سيفيكس، دابا غادي نسطرو على لو بريفيكس. بريفيكس هو اللي كيكون قبل من لو راديكال، ماشي بعدا، قبله. بري يعني جايه من بروميير، قبله. ديفورمي، ديفورمي لو راديكال فورمي. Le suffixe D. Retrouver, le radical, c'est le verbe trouver. Le préfixe wa, re. Introuvable, le radical, trouvable. Le préfixe un. Maladroit, maladroit, le radical, droit, préfixe مالا. illisible هنا عندنا بريفيكس وعندنا لا سيفيكس. علاش؟ لحقاش هنا ليز فين هو البريفيكس هو il. هذا ما عندنا ما نديرو به لحقاش هذا السيفيكس وما طالبينش مننا هنا السيفيكس. impossible le radical c'est possible et le suffixe le préfixe عفوا am. Exercice numéro 8. Complète avec les suffixes et les préfixes suivants. هنا عندنا واحد الجمل دي فراز سون دي فراز وخاصنا نكملوا هاد لي فراز بهاد لي بريفيكس ولي سيفيكس اللي عطينا غو مون اسيون اج. لو شوفور رول كنا درنا هادي. لو شوفور كيسوق لونتمون lentement. Il démarre son moteur. Il redémarre son moteur. À midi, la circulation فوسط النهار la circulation كيفاش كتكون est dense. En voiture, il faut éviter le chauffage. خاصنا نيفيتيو نبعدو على لو شوفاج اونيتي في الصيف لحقاش كيكون الحال سخون بلا ما نديرو شوفاج. 9. Dans chaque liste on tourne le mot qui n'a pas de préfixe. غادي ندورو على لو مون الكلمه اللي ما عندهاش بريفيكس. مفهوم؟ يعني غتكون راديكال. هاد الكلمه غتكون راديكال ما عندهاش البريفيكس. contenir se tenir
retenir tenir شنو كيبان لكم هنا tenir ولكن هنا عندها بريفيكس غ هنا سو هنا كون هنايا tenir بلا بريفيكس الوغ ندورو على tenir هي اللي ما عندهاش بريفيكس. ب dire médire redire prédire هنا dire prédire redire médire dire alors dire. C défaire refaire faire malfaiteur كلهم فيهم faire هنايا كاين malfaiteur alors او هنايا فينا هو راديكال هنا هو faire. Très bien. 10 forme des mots à partir des verbes suivants en ajoutant les suffixes. عندنا هنايا des mots وعندنا هنايا des suffixes âge able ou action. هاد لي مو نعاودو هادو سون دي فيرب حنايا خصنا نديرو منهم دي مو كلمات هادو دي فيرب حنا نديرو منهم كلمات باش كنديرو هاد الكلمات بواسطه هاد لي سيفيكس اللي عندنا هنايا. reparer لا réparer عفوا réparer الا بغينا نزيدوها ان سيفيكس وتولي ان مو شنو غتولي réparation غتولي يعني نزيدوها هذا réparation. bien laver شنو غتولي lavage. bien lavage. afficher نديروها حتى هي اج affichage. عندنا هنايا manger mangeable هنا باش ما تقراش لنا مونغابل خليناها mangeable. passer نديرو لها مثلا passable bien ندوزو je m'évalue. alors on tourne l'intrus dans chaque liste. هاد l'intrus درناه وعاودناه هاد العام كامل ديال اللي نتوما في السادس ودرتوه في الخامس كنظن وحتى في الرابع ديما كديروا التمارين ديال l'intrus هي الكلمه الدخيله. خاصنا نجبدو ولا ندورو درنا اون تور يعني ندورو على الكلمات الدخيله. doucement relire gentiment promptement. الوغ حنا نقولوا نتوما ما فهمتوش هاد الكلمات كاينه طريقه بسيطه. هنا عندنا او شكون اللي ما فيهاش او هي غولير. اذا هذا هو لانتري. ديما استعملوا الذكاء ديالكم واخا ما كتفهموش كلمات. دابا هذا هو المشكل ديال الفرنسيه انكم ما كتفهموش واخا ما تفهموش ديما شوف الفرق بين داك الكلمات شنو كاين. هنا عندهم او في الاخر هذه بوحدها اللي ما عندهاش او الوغ سي لانتري. ب défaire retourner promptement redémarrer. هادو كيبانوا لكم كلهم دي فيرب défaire retourner عشان هنا كتستعمل الذكاء ديالك. هادو سون دي فيرب بيان ولكن هذا واش فيرب نون سي ان ادفيرب. الوغ هذا هو لانتري. profondément. À partir des mots suivants, forme des mots nouveaux en ajoutant un suffixe ou un préfixe. Alors انا عطينا واحد الكلمات وشنو مطلوب اننا اما نزيدو بريفيكس ولا نزيدو سيفيكس. زيد اللي بغيتي زيد بريفيكس زيد سيفيكس غير نتايا عطينا دي نوفو مو كلمات جداد. نعطيكم وحده تقدروا ديروا بزاف منهم. حنا نحاولوا نديروا وحده مثلا ريغوليي نحاولوا نزيدوها مثلا بريفيكس تولي irrégulier. lire نزيدها هي بريفيكس relire. poli poli نقدروا نديروا لها مثلا ان بولي ولا نقدروا نديروا لها بوليس. المهم نديروا لها ان بولي long
نديروا لها هذه شي كل درنا لهم بريفيكس نديروا هذه لونطومون. هذه زدنا لها بريفيكس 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 ونزلنا سيفيكس. بيان. 13 دون دو مو افيك دي سيفيكس. تعطونا دو مو افيك دي سيفيكس. مثلا نديرو سيفيكس سيفيكس هو في الاخر. نديرو مثلا سور سيركيلاسيون عفوا سور سيركيلاسيون سيركيلاسيون. مثلا نديرو لونطومون. فينا وانا سيفيكس هنايا درنا وهذا سيركيلاسيون. هنايا غلطت في الكتابه ديالها سيركيلاسيون فوالا. هنايا هذا هو السيفيكس وهنايا هذا هو سيركيلاسيون هو السيفيكس. alors donc deux mots avec des préfixes. هنايا نعطيو اسماء ببريفيكس. مثلا امبريدون ولا نديرو امبريدون ولا نديرو غولير. نديرو شي حاجه سهله. غادي نعاود نكتبها مابقاش مبانش. غولير. ونقدروا نديرو مثلا انتروفابل انتروفابل. فينا هو السيفيكس وهذا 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 انتروفابل. الوغ سالينا الدرس ديال بريفيكس سيفيكس. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا تكون يعني وصلت لكم الفكره ووصلت لكم الشرح. نعاودهم في جوج كلمات ان لو بريفيكس ولو سيفيكس ضروري يكون عندنا ان غاديكال. لو بريفيكس كيكون قبل من الغاديكال ولو سيفيكس كيكون من بعد الغاديكال. كنتمنى ان تكون الشرح وصل لكم وما تنساوش تشاركوا في القناه والى اللقاء.